وي اللي كيف قريتو من لا مينياتور ديال لا فيديو، اليوم في هاد لا فيديو جايب لكم ارخص 5 سيارات عندنا هنا في المغرب، اللي هادو هما ارخص سيارات تقدر تشريهم جداد عندنا في المغرب، واللي هما اللي غادي نتكلم لكم عليهم حاليا، اللي هما كيخرجوا في 2021، واللي بيان سور هادشي غير بلي بروموسيون اللي كاينين حاليا، ما راه كيتعتبروا هما 5 ديال الطوموبيلات اللي عندنا رخاص في المغرب. اللي خليكم معنا في لا فيديو حتى الاخر باش تعرفوا على كاع هاد السيارات. نخليكم دابا مع البدايه ديال هاد لا فيديو. السلام عليكم، مرحبا بكم في لاشين ديالنا اوتوكا اللي مازال ما كيعرفناش، حنا قناه متخصصه في كل مواضيع السيارات، اي موضوع كيخص السيارات حنا كنتكلموا فيه في هاد لاشين. فالا كان كيعجبك هذا المجال ديال السيارات، دائما كتبغي تعرف عليه الجديد، دائما كتبغي تعرف الجديد على شي سياره يلاه دخلات او شي بروموسيون جديده، المهم هذا المجال ديال السيارات اون جينيرال الا كان كيعجبك شارك معنا في لاشين باش ديما يبقى يوصلك الجديد على هذا المجال. واللي ما تنساش تخلي لنا لايك هي اللي كتشجعني اكثر، لايك هي اللي كتخليني نحط لكم فيديوهات اكثر. فإلا بغيتو دائما الجديد خليو ليا لايك، ومازال حنا مستمرين ان شاء الله. المهم اللي بلا ما نطول عليكم بزاف، ندخلوا دابا في الموضوع اللي على ودو درنا هاد لا فيديو. اللي كيف قلت لكم الاول ديال لا فيديو جبت لكم 5 ديال ارخص السيارات اللي عندنا هنا في المغرب، واللي غادي نحاول نتكلم لكم عليهم مزيان وبافضل طريقه، وباش تعرفوا هي عائنه وحده احسن فيهم من هاد ال5 اللي تقدروا تشريو، وبطبيعه الحال تكون على قد جيبكم. بطبيعه الحال هاد 5 ديال السيارات ما غاديش نرتبهم عشوائيا، غادي نرتب من الغاليه حتى للرخيصه، يعني ارخص سياره عندنا هنا في المغرب غادي تلقاوها في الاخر ديال لا فيديو، وهما غادي يكونوا 5 ديال السيارات ان شاء الله. مهم ما تنساوش خليو لنا لايك هي اللي كتشجعني، لايك هي اللي كتخليني نحط لكم فيديوهات اكثر. فإلا بغيتو دائما الجديد خليو لي ديك لايك، ويلا دابا باش نتعرفوا على السياره الاولى اللي معنا اليوم. السياره الاولى اللي معنا اليوم اللي هي بيجو 208، اللي كتعتبر هاد السياره هي اغلى وحده معنا اليوم، يعني كاع السيارات اللي جايين من مور هاد السياره غادي يكونوا ارخص منها. لهاد السياره سبق لي درت عليها فيديو، سبق لي تكلمت عليها، مي بون اليوم جات حضرات معنا، يعني في ارخص السيارات عندنا هنا في المغرب، ولا من افضل السيارات اللي رخاص عندنا هنا في المغرب، اللي نتكلموا عليها حتى هي مزيان، اي ابخي نقول لكم الثمن ديالها بشحال كدير. اللي باش ما نطولش عليكم بزاف وما تملوش في هاد لا فيديو، غادي كل طوموبيل غادي نبقى نتكلم لها غير على الموتوريزاسيون ديالها والثمن ديالها، باش ما يطولش الفيديو بزاف ما امكن، غادي نحاول نعطيكم غير لي زانفورماسيون المهمين. المهم لهاد السياره اللي معنا اليوم اللي هي بيجو 208، اللي كيجي فيها بطبيعه الحال موتور ايسونس وحتى موتور ديازل، اللي من الاحسن الا بغيتو هاد السياره خذوا فيها الديازل، هو اللي احسن. اللي الديازل كتجينا بموتور اللي كان فيها في لا جينيراسيون القديمه، يعني البياس ما غاديش تفكر فيه، البياس راه موجود في السوق بانسب ثمن، وغادي تلقاه موجود في القديم وحتى في الجديد، باسكو الطوموبيل اللي فرنسيه، الطوموبيلات الفرنسيين راه موجود البياس ديالهم هنا في المغرب وما غاديش تفكر فيه. وزيد على حاجه اخرى، لا كونسوماسيون اللي كتلقاها زوينه بزاف. لهاد السياره كتجينا بموتور الشهير عند بيجو اللي هو الان 6 اتش دي اللي كيعطينا القوه ديال 92 د الخيل. 92 د الخيل بالنسبه لهاد السياره فصراحه قوه لي ريزونابل ومزيانه، ما غاديش تلقى مشكل في الطريق. بطبيعه الحال كيجينا بلا بوات فيتاس مانيوال من 5 ديال لي رابور، يعني ان فيها 5 واللي في الضريبه كتخلص ارخص ضريبه ممكنه اللي هي 700 درهم، حيت الدوله كتعطيها 6 ديال الخيل جبائيه، اي انها كتخلص ارخص ضريبه ممكنه. واللي التوب سبيد ديالها هاد السياره كتقدر توصل حتى ل 171 كيلومتر في الساعه، يعني ما غاديش تلقى مشكل في لوطوروت، يعني غتشد بها ديك 120 130 والطوموبيل مرتاحه ومزيراش، يعني الموتور ما غاديش يكون مزير وكيغوت. وبطبيعه الحال هادشي اللي كيعاون باش تكون عندك كونسوماسيون اللي قليله، فهاد الطوموبيل لا كونسوماسيون ديالها فريمون الله يعمرها دار، الطوموبيل اللي ما كتاكل والو بحال عندك موتور، لا كونسوماسيون ديالها كتراوح ما بين 3% حتى ل 4.5%، الطوموبيل اللي ما كتاكل والو ديال بصح. اللي دابا نهضروا على الثمن ديالها، اللي كيف قلت لكم هذه كتعتبر هي اغلى سياره معنا اليوم، يعني كاع الطوموبيلات اللي باقيين من موراها كاملين ارخص منها. اللي هاد الطوموبيل لا بروميير غام ديالها الثمن ديالها كيدير 12 مليون و3000 درهم. بالنسبه لا دوزيام غام الثمن ديالها حاليا هادشي غير بهاد لا بروموسيون اللي كاينه دابا، يعني الا تحيدات هاد لا بروموسيون الثمن ديالها غادي يولي بكثر من هاد الثمن. كنعاود نكرر لكم، الا مشيتو من بعد هاد لا فيديو يعني بزاف وكانت تحيدات هاد لا بروموسيون راه غادي يكون الثمن بكثر من هكا. بالنسبه لا دوزيام غام الثمن ديالها حاليا بهاد لا بروموسيون كدير 14 مليون و3000 درهم. لا تخوازيام غام الثمن ديالها حاليا بهاد لا بروموسيون كدير 15 مليون و5000 درهم تقريبا. وعاد كنلقاو لا فيرسيون توت اوبسيون اللي هذه صراحه غاليه، الثمن ديالها كيدير 17 مليون و 5000 درهم تقريبا. ولكن ما تنساوش لا بروميير غام ديالها الثمن ديالها كيدير 12 مليون و3000 درهم، يعني غير ب 12 مليون و3000 درهم كتقدر تشريها بطبيعه الحال بهاد لا بروموسيون اللي كاينه حاليا.
بالنسبه للسياره الثانيه اللي معنا اليوم اللي هي داسيا سانديرو الجديده اللي يلاه بانت في 2021. يعني طوموبيل اللي باقي يلاه بانت في السوق، طوموبيل اللي واعره بزاف، يعني واحد المده طويله غادا تبقى تبان جديده، حيت يلاه طوموبيل اللي باقا ما مكملاش حتى 6 شهور في السوق يلاه بانت، واللي حتى هي كتعتبر من ارخص السيارات اللي عندنا في المغرب. اللي نتكلم لكم على الموتوريزاسيون ديالها، اللي بطبيعه الحال حتى هي ولات فيها موتوريزاسيون اللي جديده، اللي ولا كيجينا فيها موتور ان 5 دي سي، يعني 1.5 اللي كيعطينا القوه ديال 95 الخيل، يعني تقريبا بحال 208 في القوه ديالهم تقريبا متقاربه. واللي حتى هاد السياره كتجينا بلا بواط فيتاس مانيول، يعني عاديه ميكانيك من 5 ديال لي غابور، يعني فيها 5 واللي حتى هي كتخلص ارخص ضريبه ممكنه في الديازل اللي هي 700 درهم، حيت الدوله كتعطيها 6 ديال لي شوفو في القوه الجبائيه ديالها. واللي هاد السياره تقريبا كتقدر توصل التوب سبيد ديالها حتى ل 170 كيلومتر في الساعه، يعني القوه اللي مزيانه غادي تشد بها ديك 110 120 في الاوتوروت حتى 130. الطوموبيل غادي تكون مزيانه ومرتاحه، وما غاديش تكون عندك واحد لا كونسوماسيون اللي طالعه. الصراحه الحاجه اللي فيها زوينه عجباتني، كنلقاو فيها بزاف ديال لي زوبسيون زوينين بهاد الثمن، كنلقاو فيها لا ريغولاتور دو فيتاس، كنلقاو فيها ليميتور دو فيتاس، كنلقاو فيها فخانه ماء الكتريك، كنلقاو فيها حتى لي غادار دو بلوي. هادشي انا اللي عجبني فيها، هي الوحيده اللي غادي نذكر لي زوبسيون، حيت صراحه فيها دي زوبسيون اللي زوينين، واللي واخا كتعتبر مارك داسيا وكتعتبر من ارخص السيارات اللي عندنا في المغرب، فمع ذلك فيها دي زوبسيون اللي زوينين وعجبوني انا شخصيا. بالنسبه لا كونسوماسيون ديالها حتى هي كتعتبر سياره اللي ايكونوميك ديال بصح، لا كونسوماسيون ديالها كتراوح ما بين 3.5% حتى ل 4.5، بحال يعني بحال عندك موتور كترولي به، طوموبيل ما كتاكل والو تقريبا. واللي صراحه حتى الكفر ديالها كبير، يعني طوموبيل اللي غادي تسافر بها وانت مرتاح، الكفر ديالها بالسعه ديال 410 لتر، اللي هو من اكبر الكفرات بين المنافسات. اللي صراحه طوموبيل اللي زوينه، واللي هذا بطبيعه الحال موتور ديازل، اللي عاد كنلقاو فيها موتور اخر لاسونس اللي كيجينا بالسعه ديال 1 لتر، ولكن 1 لتر وكيعطينا القوه ديال 100 ديال الخيل. صراحه موتور اللي زوين بزاف، يعني 100 الخيل في هذه السياره، يعني قوه اللي صراحه واعره. واللي هذا الموتور كيخلص ارخص ضريبه كاينه في المغرب، هذه ارخص ضريبه كاينه في ليسونس اللي هي 350 درهم، يعني كيخلص 7000 ريال في الضريبه، حيت الدوله تقريبا كتعطيه 5 ديال لي شوفو جبائيه. يعني صراحه موتور اللي ما كياكل والو، يعني موتور اللي صغير بزاف، يعني 1 لتر. ومع ذلك كيعطينا 100 ديال الخيل، واللي حتى هو كيجينا بلا بواط فيتاس مانيول من 5 ديال لي غابور، يعني انه فيه 5 واللي حتى هو لا كونسوماسيون ديالو تقريبا كتراوح ما بين 4 حتى ل 6%. بطبيعه الحال لا كونسوماسيون زايده على لا فيرسيون ديازل، شي حاجه اللي سي نورمال. اللي دابا نتكلم لكم على الثمن ديالها، اللي حتى هي حاليا فيها واحد لا بروموسيون اللي الثمن ديالها ناقص غير شويه، يعني تقريبا الثمن ديالها ما ناقصش بزاف. يعني الثمن ديالها حاليا في لا بروميير غام، الثمن ديال لا بروميير غام هي ليسونس، بطبيعه الحال كتبدا ديما الطوموبيل بليسونس. ليسونس الثمن ديالها كيدير 11 مليون، يعني ب 11 مليون تقريبا تقدر تشري هذه السياره. بالنسبه لا دوزيام غام الثمن ديالها كيدير 12 مليون و7000 درهم تقريبا، وبالنسبه لا تخوازيام غام الثمن ديالها كيدير 13 مليون و 8000 درهم تقريبا. بطبيعه الحال كنتكلم على لا فيرسيون سانديرو نورمال، يعني ما كنتكلمش على ستيب واي، ستيب واي عندها اكثر من هاد الثمن. هاد لا سانديرو نورمال هي اللي كتعتبر من ارخص السيارات اللي عندنا هنا في المغرب، اللي صراحه غادي نقول واحد الكلمه، الثمن ديال هاد السياره تري ريزونابل، يعني الثمن اللي زوين مقارنه مع الموتور اللي فيها، مع لي زوبسيون اللي فيها، مع البياس ديالها اللي موجود في السوق. فصراحه الثمن ديالها زوين، وشخصيا تستاهلوا، ماشي تستاهلوا مقارنه مع الجوده ديالها او لا شي حاجه. انا ديما كنقارن الطوموبيل مع الثمن ديال المنافسات. بالنسبه للسياره الثالثه اللي معنا اليوم اللي هي كيا بيكانتو، اللي صراحه واخا تسمع كيا بيكانتو يعني طوموبيل صراحه اللي زوينه، واللي حتى هي ماشي شي طوموبيل اللي كتحشم في الطريق ولا شي حاجه، بالعكس طوموبيل اللي كتخرج جديده واللي زوينه بزاف. اللي نتكلم لكم بطبيعه الحال على الموتوريزاسيون ديالها، كيف قلت لكم الموتوريزاسيون ديالها الطوموبيل كتجينا غير بموتور اسونس، ما كاينش فيها ديازل، ولكن موتور اسونس اللي صغير، يعني لا كونسوماسيون غادي تكون عندك زوينه. لهذا الموتور بطبيعه الحال كيعطينا القوه ديال 67 شوفو، يعني 67 شوفو كافيه نوعا ما بالنسبه لهذه السياره اللي صغيره في الحجم، اللي صراحه طوموبيل اللي زوينه بزاف. يعني طوموبيل بحال هاد الطوموبيلات كيصلحوا بزاف للناس اللي يلاه شدوا البيرمي، اللي هي اللي غادي تعاونك مزيان باش تعلم دغيا. راه الا كنت يلاه شديتي البيرمي او لا يلاه كتعلم السوق وتعلمت يعني في واحد الطوموبيل اللي كبيره او لا طويله،
راه غادي تعذبك مزيان، ما غاديش تجي وتعلم وغادي تبقى ديما تقيسها. اللهم باش تبغي تتعلم ديما خذ طوموبيل صغيره وغادي تحكمها مزيان، ماشي بحال طوموبيل اللي كبيره كيكونوا فيها الزوايا العمياء بزاف. وهذا الشيء بطبيعه الحال راه بالنسبه للدراري او للبنات بدون استثناء. واللي صراحه حتى الثمن ديال هاد السياره زوين، واللي صراحه بهذا الثمن اللي باش غتشري به هاد السيارات راه والله غادي تقدر تاخذ بيه طوموبيل اللي قديمه اللي تكون مزيانه. اللي بهذاك الثمن اللي باش غتمشي تشري طوموبيل قديمه، اللهم خذ حاجه جديده وتهنى. المهم اللي بالنسبه لا كونسوماسيون ديال هاد السياره كيف قلت لكم قبيله ما كتاكل والو. لا كونسوماسيون ديالها حتى هي كتعتبر تري ايكونوميك اللي كتراوح ما بين 3.8 حتى ل 5.5%، يعني كونسوماسيون اللي زوينه. اللي بالنسبه للتوب سبيد ديال هاد السياره كتقدر توصل حتى ل 155 كيلومتر في الساعه، يعني غادي تشد بها في لوطورود ديك 110 بحال هكا 100، غادي تكون الطوموبيل مرتاحه وما غادي تكون حتى في الكوندويت ديالها مزيان. مي فوق 120 ما نصحكش بها. هادشي اللي كنظن خاص يتقال على هاد السياره. اللي دابا نتكلم لكم على الثمن ديالها بشحال كدير. بالنسبه لا بروميير غام ديالها، يعني الثمن ديالها بشحال كتبدا في لا ميزون، كتبدا ب 11 مليون و 4000 درهم، وبطبيعه الحال راه غير حيت فيها بروموسيون حاليا. وبالنسبه لا دوزيام غام الثمن ديالها كيدير 11 مليون و 6000 درهم. بالنسبه لا تخوازيام غام الثمن ديالها كيدير 12 مليون و2000 درهم. وبالنسبه لا كاتريام غام اللي تقريبا هذه هي توتو بسيون كاع اللي كتخرج عندنا هنا في المغرب، اللي الثمن ديالها تقريبا كدير 14 مليون. واللي عاد كنلقاو واحد لا فيرسيون اللي كيكون توتو بسيون اخرى اللي مازال كاينه، ولكن هذيك الثمن ديالها طالع ما كنهضرش عليها اليوم. بالنسبه للسياره الرابعه اللي معنا اليوم اللي هي فيات باندا، اللي الصراحه انا شخصيا ما كنفهمش الشكل ديال هاد السياره، واللي شخصيا انا ما كتعجبنيش، ولكن كتعتبر من ارخص السيارات اللي عندنا هنا في المغرب. ولكن الناس كيقولوا عليها السياره اللي زوينه، ما في الشكل ديالها ما كتعجبنيش انا شخصيا. اللي ما كتعرفهاش واش السياره اللي فاميليا ولا السياره اللي رخيصه، يعني اللي صغيره ما كنتفهمش الشكل ديالها. المهم الشكل ديالها نتوما كتشوفوه اللي انا جاني غريب، نتوما ما عرفتش واش غادي يجيكم عادي ولا ما فهمتش. ولكن صراحه باش نكونوا واقعيين، واخا الشكل ديالها من برا داير هكا، ولكن الديزاين ديالها من الداخل زوين. اللي انا شخصيا عجبني الديزاين ديالها من الداخل اكثر على الديزاين ديال برا. اللي هاد السيارات هي كتجينا بموتور اللي زوين اللي هو ان دو بطبيعه الحال اسونس اللي كيعطينا القوه تقريبا ديال 70 ديال الخيل. اللي قوه ديال 70 ديال الخيل كافيه تقريبا بالنسبه لهاد السياره اللي كتجينا بلا بواد فيتاس مانيوال، يعني ميكانيك من 5 ديال لي رابور، يعني فيها 5. واللي هاد السياره بهذا الحجم ديالها وبهذا الموتور ديالها اللي كتقدر توصل للطوب سبيد ديالها حتى ل 164 كيلومتر في الساعه، يعني غادي تشد بها ديك 110 120 طوموبيل مزيانه ما غاديش تلقى مشكل في الطريق، يعني ما غاديش تكون كتلعب بيك ولا شي حاجه. حيت الطوموبيل اللي توب سبيد ديالها كتقدر توصل حتى ل 164 كيلومتر في الساعه، يعني توب سبيد اللي زوين. وحتى في لوطوروس باش غادي تكون غادي بها بواحد لا فيتاس اللي ريزونابل، راه غادي تكون مرتاح وما غاديش تكون كتحس بواحد الزعزيع اولا شي حاجه بحال هكا. اللي بالنسبه لا كونسوماسيون ديالها ما غاديش نقدروا نقولوا عليها ايكونوميك، وما غاديش نقدروا نقولوا عليها كتاكل بزاف، يعني لا كونسوماسيون ديالها وسطيه، يعني نقدروا نقولوا كونسوماسيون لي ريزونابل. اللي لا كونسوماسيون ديالها تقريبا كتراوح ما بين 4.5 وكتقدر توصل حتى ل 6.5. كونسوماسيون نقدروا نقولوا مزيانه، ولكن هي اكثر سياره كتاكل بزاف من هاد السيارات اللي جبناهم كاملين، يعني كتاكل اكثر منهم ماشي كتاكل بزاف. ولكن راه كونسوماسيون ديال 6% 6.5 راه ماشي شي حاجه اللي طالعه. الطوموبيلات اللي كياكلوا بزاف تقريبا هما اللي كياكلوا اكثر من 8، هذوك هما اللي نقدروا نقول عليهم الطوموبيلات اللي كياكلوا بزاف. اما فحال هكا كونسوماسيون ديال 4 5 6 كونسوماسيون اللي زوينه. واما بالنسبه للكوفر ديال هاد السياره فصراحه الكوفر ديالها ما كبيرش. الكوفر ديالها كيجينا بالسعه ديال 225 لتر، يعني ماشي شي كوفر اللي كبير، كوفر اللي يلاه نقدروا نقولوا قادي لك الغرض وصافي، ماشي نقولوا شي كوفر اللي غادي تسافر به وغادي تجمع فيه بزاف ديال الحوايج. ولكن دير في بالك واحد الفكره بانها راه كتعتبر من اكبر السيارات اللي معنا اليوم من ناحيه المساحه الداخليه، يعني المساحه ديال الركاب الداخل راه هي اكبر سياره معنا اليوم في هذه المساحه. ولكن الكفر ديال يعني السانديرو يعني صراحه هو وقيله اكبر كفر اللي من هذه السيارات اللي هضرنا عليهم اليوم. فالصراحه راه فيها كفر اللي كبير اللي كيوصل حتى 400 لتر. بالنسبه لهذه السياره راه كنلقاو فيها بزاف ديال ليزوبسيون اللي زوينين، كنلقاو فيها لي زيرباغ اللي هادو شي حاجه اللي ضروريه، كنلقاو فيها لا بي اس، وكنلقاو فيها حتى الاو اس بي. راه الاو اس بي يعني واحد السيستم اللي ما كيخليش الطوموبيل تهرب بك، يعني مثلا لا درتي بالجهد او لا درتي بالجهد وكانت الارض فازغه ما كيخليش الطوموبيل تهرب بك او لا تقلب بك. هذا السيستم صراحه زوين بزاف وبزاف
بزاف ديال السيارات ما كنلقاوهش فيهم. وكتلقى هاد السيارات كيديروا 18 مليون 17 مليون وما فيهمش هاد السيستم. اللي كنظن ان هادو هما اهم لي زوبسيون اللي خاصكم تعرفوا، او لا اهم المعلومات اللي خاصكم تعرفوا على هاد السياره. اللي دابا نتكلموا على الثمن ديالها. اللي بالنسبه لا بروميير غام ديال هاد السياره الثمن ديالها كيدير 10 ديال المليون و4000 درهم، يعني هي الارخص حتى لدابا، يعني هي ارخص سياره تكلمنا عليها حتى لدابا. بالنسبه لا دوزيام غام الثمن ديالها كيدير 11 مليون و5000 درهم. بالنسبه لا فيرسيون توت اوبسيون ديالها الثمن ديالها كيدير 12 مليون و6000 درهم تقريبا. اللي بالنسبه لهاد السياره اللي معانا دابا غادي نتكلم عليها، اللي هي ارخص سياره معانا اليوم، هي الرخيصه كاع. ولكن صراحة باش نكونوا واقعيين، أي حاجة رخيصة راه كتلقى عندها عيوب وكتلقى عندها مميزات، راه ماشي أي حاجة رخيصة غير هكاك. ودائما خذ واحد البرانسيب أنك راك كتشري داكشي اللي كتخلص. راه امبوسيبل تشري واحد الجودة اللي واعرة بزاف، واحد الطوموبيل اللي فيها واحد لي ماتيريو اللي واعرين بواحد الثمن اللي رخيص. راه دائما كتبقى كتشري داكشي اللي كتخلص. المهم اللي نتكلم لكم على هاد السيارة، اللي هاد السيارة سميتها مهندرا كيو اف 100. اللي شحال هادي يعني تقريبا دابا راه تقريبا يمكن شي عام كنت درت فيديو على هاد السياره، واللي قلت لكم هذه هي ارخص سياره عندنا هنا في المغرب، يعني من ارخص السيارات اللي فايت اللي درت عليها فيديو وتكلمت عليها بالتفصيل. مي اليوم حتى هي اليوم عارضين عليها في هاد لا فيديو وجات باش تحضر معانا. لهاد السياره بطبيعه الحال كتجينا بدو موتور، واحد اسونس وواحد ديازل. اللي انت كتمشي للشركه وكتاخذ داكشي اللي بغيتي الاسونس غادي تاخذو، بغيتي الديازل غادي تاخذو. اللي بالنسبه لا موتور ديازل اللي كيجينا بالسعه ديال 1.2 اللي كيعطينا القوه ديال 75 ديال الخيل. واللي صراحه 75 ديال الخيل بالنسبه لهاد السياره فصراحه قوه اللي مزيانه. ودير في بالك ان يعني 75 ديال الخيل في الديازل راه غادي يكون عندك واحد الكوبل اللي طالع، ديما الديازل كيكون فيه الكوبل طالع بزاف. بالنسبه لابواط فراه كتجينا بلا بواط فيتاس مانيول 5 ديال لي رابور، يعني ان فيها 5 واللي كتخلص ارخص ضريبه عندنا في الديازل اللي هي 700 درهم. اما بالنسبه لا كونسوماسيون ديالها فاكيد كونسوماسيون اللي تري ايكونوميك، طوموبيل ما غاديش تكون كتاكل والو. لا كونسوماسيون ديالها تقريبا كتراوح ما بين 3.5 حتى ل 4.5. بالنسبه لا فيرسيون الاخرى اللي كتجينا بموتور اسونس، حيت هذه ديازل، لاسونس كتجينا بموتور 1.2 اسونس بطبيعه الحال، ولكن هنا كيعطينا القوه ديال 82 ديال الخيل. راه 82 ديال الخيل بالنسبه لهاد السياره اللي صغيره فصراحه قوه اللي كبيره وما غاديش تحشمك. اما بالنسبه لابواط فراه فحال حتى هي كتجينا بلابواط فيتاس مانيول من 5 ديال لي رابور، يعني ان فيها 5. ما كيبقى الفرق بينها وبين الديازل غير هنا لي شوفو زايدين، يعني فيها هنا 82 ديال يشوفوا، يعني قوه زايده. بالنسبه للضريبه ديالها فراه حتى هنا كتعتبر ارخص ضريبه كاينه في ليسونس، او لا ارخص ضريبه في المغرب هي اللي كتخلص لها السياره، اللي هي 350 درهم اي 7000 ريال. يعني كتبقى فواتور لي ايكونوميك من جميع النواحي. بالنسبه لي زوبسيون ديالها فصراحه عجبوني لي زوبسيون اللي فيها دي زوبسيون اللي زوينين. كنلقاو فيها اكرون تاكسيل، اللي داك ليكرون تاكسيل كنلقاوه مربوط بلي غادر دروكول، كنلقاو فيها حتى لي غادر دروكول ديالها، واخا كتعتبر هاد السياره من ارخص السيارات فراه كنلقاو فيها حتى لي غادر دروكول. وبالنسبه لا فيرسيون توت اوبسيون في هاد السياره كنلقاو فيها يعني السقف بالكحل، وكنلقاو معاه حتى لي ريتروفيزور ديالها بالكحل، يعني هادو باش كيعطيوها واحد ستيل اولا واحد لوك زوين. ولكن الحاجه اللي نقدر نعيب عليها في هذه السياره هي الرويد ديالها اولا لي جونط اللي كيجيونا ديال 15. فصراحه لي جونط ديالها مع هي ميني اس يو في كتبان كيبانوا صغار بزاف، على الاقل كانوا عليهم يديروا فيها الرويد ديال 16 اولا ديال 17. هذا هو البلان اللي نقدر نقول لكم عيب ديال هاد السياره. واللي حاجه اخرى الطوموبيل اللي نقدروا نقولوا عيب ثاني، هاد الطوموبيل ما كايناش بزاف في السوق، يعني قليله في السوق، يعني النهار غادي تبغي تبيعها ما غاديش تباع لك بسهوله. ولكن بالنسبه للجديد فراه كتعتبر ارخص سياره عندنا هنا في المغرب، اولا من ارخص السيارات اللي عندنا هنا في المغرب. اللي وعاد كنلقى فيها واحد لوبسيون اللي زوينه بزاف، اللي قبل ما نتكلم لكم على الثمن ديالها نقولها لكم. كنلقاو فيها حتى ديماغاج سونكلي، يعني ان فوا كطلع للطوموبيل الا كان عندك الساروت في جيبك هي كتعرفك راه عندك الساروت، ان فوا كتورك على البوطون هي كديماري بوحدها بلا ما تخشي لا الساروت لا والو. واللي هذه اوبسيون كنلقاوها غير في الطوموبيلات الواعرين وما كنلقاوهاش في هاد لاغام ديال السيارات. اما بالنسبه للثمن ديالها فلا بالنسبه لا بروميير غام كيف قلت لكم الثمن ديالها حاليا عندنا هنا في المغرب كيدير 9 ديال المليون و 9000 درهم تقريبا.
اللي كيف قلت لكم هذه تقريبا من ارخص السيارات اللي عندنا في المغرب، او لا ارخص سياره. بالنسبه لا دوزيام كام الثمن ديالها تقريبا كدير 10 المليون و9000 درهم. بالنسبه لا تخوازيام كام الثمن ديالها كدير 11 مليون و9000 درهم. اما بالنسبه لا تخوازيام كام اللي هذه هي توتوبسيون اللي كتخرج عندنا هنا في المغرب، فالثمن ديالها كيدير 13 مليون و8000 درهم. ولكن راه الثمن ديالها تقريبا غير 9 ديال المليون و9000 درهم كتقدر تشري هذه السياره، اي تقريبا من 10 ديال المليون كتقدر تشري هذه السياره. اللي حتى لهنا كنكملوا لا فيديو ديال اليوم. الا عجبكم الفيديو ما تنساوش تخليو لنا لايك، وما تنساوش تشاركوا معنا في لاشين، ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله.